إنا لله وإنا إليه راجعون، والله يرحم جميع الشهداء اللي ماتوا في مدينة آسفي. واحد الكلمة الله يرحم لكم الوالدين للمؤثرين، ما تكونش هذه بالنسبة لكم واحد الهميزة اللي كل واحد بغى يطلع ال compte ديالو كيجي يطلع ال compte ديالو بهاد التصاور وبالفيديوهات، وتنزلوا تبداو ديروا الفيديوهات مع الناس. الناس راه مقهورين ديال بصح. الا كنتي محتاجه بانك تعاونيهم، ممكن انك تعاونيهم من غير ما تصوريهم. بالنسبة للناس اللي كيجيو فاتحين تيك توك ودايرين لايفات وبداو كبيسو كبيسو صحاب كبيسو كبيسو، اللي جايبه تقشيره ولا اللي جايبه بيكينيات، وتصوري عباد الله وتبدا تعطيهم ليهم، راه حشومه واتقي الله. راه اليوم عندنا وغدا عندكم. بنادم خص يكون شوية بانه عنده واحد العقل ديالو شوية يفكروا، وفي نفس الوقت راه كنتي نازله البلاصة، راه الناس راه خسرت حبابها وولادها وعائلتها وخسرت الاموال ديالها، راه ما جاتش. وبعدا كاين ولاد المدينة القديمة راه عندهم النفس، ها غتصحبيهم بانهم ملي غتجي تعطيهم تي قشيره ولا تعطيهم شي حاجة راه بحال شريتيهم، راه عندهم النفس. بنادم محتاج معاونة، ما محتاجاش منكم نتوما المؤثرين. بنادم محتاج معاونة، محتاجين معاونة من الدولة. كمدينه اسفي، المسؤولين ديال مدينة اسفي نزلوا عاونوا هذوك الناس، ونزلوا شوفوهم، ونزلوا طلعوا عليهم في ديورهم، وشوفوا شنو هو الاحتياجات ديالهم. الناس راه عايشين واحد العيشة اللي هي لا اله الا الله. راه الناس راه عايشين واحد العيشة لا اله الا الله، راه منكوبين في ديورهم، راه بنادم راه ما لاقيش، راه مضروبة به العظم، راه ما عندوش حتى باش يلبس حوايجو، كلشي مشاو، الغطيان ديالته كلها مشات. راه خص ضروري من التدخل، خاصكم تعاونوهم، خاصكم تشوفوا لهم بلايص يجلسوا فيهم. راه ما يمكنش هادشي اللي كنشوفوا فيه حنايا، كل واحد اللي بغى يطلع ال compte ديالو كيبدا يبان هذيك الساعة جاي شاري ليهم واحد 500 درهم ديال التقاشر وجاي يتفرقها على بنادم وتبين ليه في وجهه، تبدا تقول لعباد الله كبيسو. باركه من استغلال الفرص. اسفي راه محتاجه بان ولاد بلادها يوقفوا معاها، محتاجه الدولة توقف معاها. اسفي راه ماشي مدينة فقيرة، اسفي راه عندها ثروة سمكيه وعندها الخزف وعندها الفوسفات، الفلوس ديالها خصها تخسر عليها. هذا هو point final. والله يرحم اللي ماتوا، والله يكون في عون الناس اللي كاينين واللي ضاعوا في حوايجهم، وإنا لله وإنا إليه راجعون. كنطالب من هذا الفيديو هذا بأن المسؤولين يفيقوا شوية.